بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخذنا أن الوحي على أقسام، وأخذنا القسم الأول الوحي الشرعي على أنواع وأقسام. القسم الأول الإلهام، ومر معنا مفصلة. القسم الثاني من أقسام الوحي الشرعي والنوع الثاني هو الكلام المباشر بلا رؤية. إيش يعني الكلام المباشر بلا رؤية؟ أن الله عز وجل يكلم من شاء من عباده من الأنبياء بلا رؤية، يعني من غير أن يرى هذا النبي الله سبحانه وتعالى، لا. مثل ما كلم الله عز وجل آدم عليه السلام في الجنة، قال: ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. وكما كلم الله عز وجل موسى عليه السلام، قال: وكلم الله موسى تكليما. وكما كلم الله النبي صلى الله عليه وسلم في رحلة الإسراء والمعراج وفرض عليه 50 صلاة، القصة المعروفة. فهنا حدث الكلام، لكن هذا الكلام من غير رؤية. لماذا؟ لأن الله عز وجل قال: لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. يعني في الدنيا ما يمكن لبشر أن يرى الله سبحانه وتعالى. وقال الله عز وجل: وما كان لبشر، ما يمكن أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. لا يرى الله عز وجل مباشرة. حتى أن موسى عليه السلام لما طلب من الله أن ينظر إليه قال: رب أرني أنظر إليك. قال: لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال: سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. لما الله عز وجل تجلى للجبل بشيء يسير، هذا الجبل اندك، صار كأن لم يكن، من عظمة الله سبحانه وتعالى. وخر موسى صعقة، خر مغشي عليه. فلما أفاق تاب إلى الله عز وجل من هذا السؤال الذي لا يمكن لبشر أن يفعله في هذه الدنيا. لكن الرؤية في عقيدة أهل السنة والجماعة ثابتة للمسلمين يوم القيامة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. فهذا أعلى نعيم أهل الجنة، لكن بالجنة يوم القيامة، ليس في هذه الحياة الدنيا. طيب، هذا النوع اللي هو الكلام المباشر من غير رؤية للأنبياء لم ينزل شيء من القرآن عن طريقه. الشيء الثاني أن الوحي للنبي صلى الله عليه وسلم بالكلام المباشر مع الله نادر الوقوع. طيب، النوع الثالث للوحي، الآن أخذنا الوحي إما بالإلهام ومر معنا إلهام عن طريق الرؤية والإلهام يقظة والإلهام. الآن الكلام المباشر، هذا النوع الثاني. النوع الثالث هو أشهر هذه الأنواع، عن طريق من؟ جبريل عليه السلام. قال: الوحي بواسطة جبريل له حالتان. جبريل ممكن يأتي للنبي صلى الله عليه وسلم عن طريق حالتين. الحالة الأولى بصورته الحقيقية، بصورة جبريل الحقيقية. والحالة الثانية جبريل يتشكل على صورة بشر ويأتي للنبي صلى الله عليه وسلم. الحالة الأولى اللي هي بصورة جبريل الحقيقية بخلقته التي خلقه الله عليها، يأتي جبريل بصورته الحقيقية إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويعني يذكر له ما أمره الله عز وجل. هذه كم مرة وقعت النبي صلى الله عليه وسلم؟ المشهور المعروف أنها كم مرة؟ مرتين. متى؟ مرة أنها أول ما نزل عليه الوحي، والثانية بالإسراء والمعراج. إسراء والمعراج شاف جبريل. انزين، بعد ايش عندكم بعد؟ في شيء إضافة؟ المشهور أنها مرتان، وقيل ويحتمل أنها 3 مرات. متى؟ سيأتينا الآن التفاصيل. المرة الأولى في الأرض، متى؟ عند نزول الوحي. المشهور ليس كما تفضل الشيخ، لا، المشهور بعد هذه المرة التي ذكرها. أول ما نزل جبريل: اقرأ ما أنا بقارئ، الحديث في البخاري المعروف. بعد ذلك فتر الوحي، ما نزل.
ثم نزل بعد فترة قيل 6 أشهر يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. هذه قال فرأيت جبريل، هذه المشهورة والمعروفة عند نزول سورة المدثر. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أنه رأى جبريل له 600 جناح قد سد الأفق. قال فإذا الملك في البخاري الذي جاءني بحراء جالس على كرسي بين السماء والأرض، وهي التي قال الله عز وجل فيها عند كثير من أهل العلم ولقد رآه بالأفق المبين عن جبريل، أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى جبريل بالأفق المبين. هذه المرة الأولى. المرة الثانية في السماء في ليلة الإسراء والمعراج عند سدرة المنتهى، كما قال الله عز وجل ولقد رآه، يعني النبي صلى الله عليه وسلم رأى جبريل نزلة أخرى، يعني مرة ثانية. متى؟ عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. حتى في صحيح مسلم مسروق أحد التابعين قال كنت عند عائشة رضي الله عنها فقلت أليس الله يقول ولقد رآه بالأفق المبين ولقد رآه نزلة أخرى؟ قالت عائشة رضي الله عنها أنا أول هذه الأمة سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عنهما، عن هاتين الآيتين، فقال عليه الصلاة والسلام إنما ذلك جبريل لم أره على صورته التي خلق عليها إلا مرتين، رآه منهبطا من السماء إلى الأرض سادا عظم خلقه ما بين السماء والأرض. هذا هو المشهور. هناك مرة ثالثة ليس بمشهورة وهي محتملة أن تكون رؤية، لهذا اختلط اسمك على الشيخ محمد، اختلط عليه وقال هو هذه الاحتمال الثالث، ليس هذا المشهور لكن هذا محتمل، لهذا الناس يحفظونه، لكن الله أعلم سيأتينا الآن ما هو الاحتمال. قال يحتمل المرة الثالثة في غار حراء لما نزل جبريل عليه السلام بأول سورة اقرأ، هذا محتمل. لماذا هو محتمل؟ سيأتينا الاعتراضات التي على هذا الاحتمال. قال ففي صورة نزوله احتمالان الراجح منها أنه على صورته الحقيقية والله أعلم. هذا الذي ترجح لمن كتب هذا الكتاب وفقهم الله. طيب ما الخصائص والسمات لهذه الحالة التي يأتي جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بصورته الحقيقية؟ 1، لم ينزل شيء من القرآن عن طريق هذه الطريقة أن يأتي جبريل بصورة الحقيقية إلا على احتمال ما نزل من صدر سورة اقرأ. إذا قلنا هذا احتمال صحيح وأتى على صورة الحقيقية يكون هذا الذي نعرفه، أنه نزل أول 5 آيات من سورة العلق، ليست سورة العلق، اقرأ باسم ربك الذي خلق. طيب الخصيصة الثانية قال الحالة الملائكية الحقيقية أن يكون على صورته الحقيقية نادرة الوقوع والورود، فوقوعها 2 أو 3 ولم يرد أكثر من ذلك. هذا فيما وقف عليه أصحاب الكتاب، وإلا يحتمل هناك أيضا بعض النصوص محتملة كذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى جبريل على صورته الحقيقية، لكن ليس هذا موطن ذكرها، لكن ما وقفوا عليه والمشهور أنها 2 أو 3. طيب الخصيصة الثالثة قال الحالة الملائكية الحقيقية جمعت بين السماع والرؤية والانفراد فيهما للنبي صلى الله عليه وسلم دون الحالات الأخرى. طيب هذا إذن جبريل إما يأتي على صورته الحقيقية، هذه تكلمنا عنها. الحالة الثانية أن يأتي جبريل سموها الحالة الملائكية البشرية، يأتي جبريل على صورة بشر. ما معنى هذا؟ قال اتيان جبريل للأنبياء عموما وللنبي صلى الله عليه وسلم على صورة رجل من البشر فيكلمه ويرى وكأنه إنسي. ما الدليل عليها؟ قال دليلها من القرآن، مثلا في قوله تعالى هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام. هذا كيف الملائكة أتوا على صورة بشر، لهذا سلموا، وإبراهيم عليه السلام ذهب وطبخ عجلا لهم لأنه لا يدري أنهم ملائكة، تشكلوا على صورة بشر.
أيضا لما أرسل جبريل على صورة بشر إلى مريم عليها السلام، قال الله عز وجل عن مريم: فاتخذت من دونهم حجابا، اعتزلت عن قومها، فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قصة المعروفة. فإذا هذا ثابت بالقرآن أن الملائكة يتشكلون على صورة بشر. وأيضا ورد هذا صريحا في صحيح البخاري أن الحارث بن هشام سأل النبي صلى الله عليه وسلم، قال: كيف يأتيك الوحي؟ فقال: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال. هذه حالة. والحالة الثانية قال: وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. وكذلك حديث عمر المشهور أنه أتى رجل شديد سواد الشعر شديد بياض الثياب، قال: أخبرني عن الإسلام، أخبرني عن الإيمان. الحديث المشهور المعروف. هذا تمثل جبريل على صورة رجل. طيب، هذا تمثل جبريل على صورة بشر له كذلك أنواع. النوع الأول أنه على صورة بشر معلوم، وهو من؟ نعم صح، دحية الكلبي رضي الله عنه، كما قالت عائشة رضي الله عنها: رأيت رجلا يوم الخندق على صورة دحية ابن خليفة الكلبي على دابة يناجي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى رأسه عمامة قد أسدلها عليه، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: فإن ذلك جبريل أمرني أن أخرج إلى بني قريظة. أتى بصورة دحية. طيب، ما السبب أن يأتي بصورة؟ لماذا ما أتى بصورة أبي بكر ولا صورة عمر؟ كان جميل. أحسنت. هذا نقول هذا السبب، والله أعلم، نحن ما ندري، ما أخبرنا الله عز وجل أو نعلم، لكن هذا سبب استنبط من أهل العلم أن دحية كان على صورة من الجمال عظيمة، فكان جبريل يأتي على صورته. وهذا عندكم صفحة 81 فوق، قال: إذ تمثلت ملائكة بالبشر فإنما تتمثل في صورة حسنة، وكان دحية رضي الله عنه فيه حسن وجمال. والملك المتصور عندنا لما تقول فلان ما شاء الله جماله يذكرك بالملائكة، أو أنه كأنه ملك، لو واحد يقول: إيش دراك شايفهم؟ لا، هي خلاص صورة مستحسنة عند الإنسان أن الملك على أتم ما يكون من الصورة الحسنة. قال القسطلاني: وكان دحية جميلا وسيما، إذا قدم لتجارة خرجت الضعن لتراه، النساء يخرجن لرؤية دحية من جماله. طيب، هذا النوع الأول أن يأتي بصورة بشر معلوم. الصورة الثانية أن يأتي بصورة بشر غير معلومة، مثل حديث عمر، أتى بصورة أعرابي غير معروف شديد سواد الشعر شديد بياض الثياب حتى أسند ركبتيه إلى ركبتيه إلى آخره الحديث، ما عرفوه الصحابة. فإذا ممكن أن يأتي جبريل بغير صورة دحية. طيب، هل نزل شيء من القرآن بالحالة هذه البشرية لجبريل؟ قال: لم ينزل شيء من القرآن بالحالة البشرية إلا ما نزل من صدر سورة اقرأ في غار حراء، على احتمالين. يعني هل لما نزل جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم في حراء وهو يتعبد كان بصورة بشر ولا بصورة جبريل؟ هذا يوجد صورة جبريل الحقيقية. عندنا احتمالان. الاحتمال الأول أنه كان على صورة بشر. لماذا قلنا هذا الاحتمال؟ له ذكروا 3 وجوه من الأدلة. الأول، لماذا بصورة بشر؟ لأنه لا يتصور أن جبريل بصورته الحقيقية يدخل غار حراء، ما يكفي. جبريل ما يمكن، سد الأفق، كيف يدخل الغار؟ من منكم دخل غار حراء؟ ها؟ هلا الرسول صلى الله عليه وسلم. سيأتينا هذا، لكن الآن هذا الدليل الأول، أن غار حراء مكان صغير نسبيا، فكيف يعني هذا من الأدلة التي قالوا فيها أن يعني جبريل أتى على صورة بشر وليس على صورته الحقيقية. الأمر الثاني أنه الرسول عليه الصلاة والسلام ماذا قال؟ قال: فأخذني فغطني أو فضمني. الرسول صلى الله عليه وسلم ظن أنه سيموت. الدليل أين؟
أن لا يتصور أن جبريل بصورته الحقيقية يضم النبي صلى الله عليه وسلم ولا يموت، فإذا كان بصورة بشر. الثالث، الدليل الثالث أن يرجح أنه بصورة بشر وليس بصورته الحقيقية جبريل، حديث النبي صلى الله عليه وسلم إنه جبريل لم أره على صورته التي خلق عليها غير هاتين المرتين، والمرتان المحددتان، الأولى في إنزال أول سورة المدثر، والثانية في ليلة المعراج. فإذا هذا يرجح أن هذه الرؤيا جبريل أتى بصورة بشر وليس بصورته الحقيقية. لكن هناك احتمال أيضا أنه أتى بصورته الحقيقية. ما الدليل عليه؟ قال الدليل في الصحيحين لما قال النبي صلى الله عليه وسلم عن جبريل أنه رآه بصورته الحقيقية في نزول سورة المدثر، قال: فإذا الملك الذي جاءني بحراء جالس على كرسي بين السماء والأرض. فإذا هو يعرفه ورآه بصورته الحقيقية. قال: فإذا الملك الذي جاءني بحراء، فإذا رآه بصورته. هذا أيضا يرجح أنه كان على صورته الحقيقية. قال: وهذا يفيد أن المرة الأولى في الغار كانت بالصورة الملائكية الحقيقية، لأن النبي صلى الله عليه وسلم عرف الملك في هذا الموقف من النزول الأول في غار حراء، ومعلوم أن النبي صلى الله عليه وسلم قد رآه بصورته الملائكية الحقيقية. طيب، وأيضا مما يرجح أنه بصورته الحقيقية جبريل أتاه أن النبي صلى الله عليه وسلم أصابه الفزع، مثل ما قال الشيخ: لو كان بصورة رجل الرسول ما خف ولا فزع، فزع من رؤيته فزعا شديدا، ورجع وهو خائف مرعوب إلى خديجة وقال: زملوني زملوني وصبوا علي ماء باردا. هذه هذا الفعل وهذا الوصف يرجح أن جبريل كان بصورته حقيقية. وممكن أن نرد على الاحتمال الأول أنه بصورة بشر، أنهم قالوا لا يمكن أن جبريل على صورته الحقيقية يدخل الغار. ممكن أن يرد عليه أن من قال لكم دخل الغار، ربما من على طرف الغار وما دخل. أو ممكن أن الله عز وجل أعطى جبريل قدرة أن يتشكل بتشكيل معين يدخل فيه الغار. أما الدليل الثاني ما قالوه أنه بصورة بشر وليس بصورة حقيقية، قالوا بأن ضم الملك إلى النبي صلى الله عليه وسلم ما يمكن أن يتصور إلا بصورة بشر، وإلا لو كان على صورة حقيقية لهلك ومات. نقول لا يلزم، ممكن أن الله عز وجل يجعل جبريل بصورة الحقيقية يضم النبي صلى الله عليه وسلم ضما لا يقتله، ممكن هذا. طيب، ما هو الراجح؟ الله أعلم، ما ندري، ممكن هذا وممكن هذا. يعني هي ما يترتب عليها يعني عمل، ما راح يترتب عليها تصلي الظهر ساعة كم ولا المغرب كم ركعة، ولا هذه أمور محتملة. أنت يعني أدلة ومرجحات ممكن أن يترجح للمجتهد هذا أو يرجح هذا، والله أعلم. لكن هم أصحاب الكتاب رجحوا أنه كان على صورته الحقيقية لما نزل بإقرأ. طيب، ما الخصائص والسمات للحالة البشرية أن يأتي جبريل بصورة بشر؟ قال: لم ينزل شيء من القرآن بالحالة البشرية إلا على الاحتمال إذا قلنا أنه أتى للنبي صلى الله عليه وسلم في غار حراء بصورة بشر، فأتى ب5 الآيات الأولى. قال: ويحتمل أن يكون أيضا مراجعة القرآن ومعارضة جبريل له كان على صورة بشر، وذلك بسبب طبيعة المراجعة. كان النبي صلى الله عليه وسلم يراجع القرآن كل رمضان مع جبريل، يحتمل أن هذه المراجعة كان جبريل على صورة بشر، والله أعلم. الخصيصة الثانية قال: الحالة البشرية نادرة الوقوع والورود، وهي أكثر وقوعا من الحالة الحقيقية. الحالة الحقيقية يعني بصورته الحقيقية أكثر منها الحالة البشرية، لكن أيضا الحالة البشرية أن يأتي بصورة بشر قليلة بالنسبة لما سيأتينا، ما سموه هو الحالة الخفية. الخصيصة الثالثة قال: الحالة البشرية جمعت بين السماع والرؤية والاشتراك فيهما للنبي صلى الله عليه وسلم ومن كان حاضرا معه. طيب، الآن جبريل إما أن يأتي بصورته الحقيقية وإما أن يأتي بصورة بشرية. الحالة الثالثة وهي أكثر ما يقع سموها الحالة الملائكية الخفية.
ما هي؟ ما تعرفها؟ صفحة 84. قال: هي إتيان الملك للنبي صلى الله عليه وسلم خفية دون رؤية، وإيحاؤه له بالقرآن الكريم، يوحى إليه من غير أن يرى جبريل. قال: ويظهر معها التأثر الشديد على النبي صلى الله عليه وسلم بحدوث غيبة كأنها غشية، وليست كذلك، كأنه يغشى عليه لكن ليس بمغشي عليه. قال: وإنما هي بسبب الاستغراق في لقاء الملك الروحاني والانخلاع عن الحالة البشرية. يعني يحدث النبي صلى الله عليه وسلم أمر غريب، هذا أكثر ما وقع فيها نزول الوحي. ما الدليل عليها؟ لما الحارث بن هشام سأل النبي صلى الله عليه وسلم: كيف يأتيك الوحي؟ قال: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس، يسمع كأن سلسلة على وصوت قوي جدا يأتيه مثل الجرس. صلصلة هو الطنين، الصوت للجرس. قال: وهو أشده عليه حتى يزال هذا الصوت. قال: فيفصم عني، يعني يزال عني، وقد وعيت عنه ما قال، يعني جبريل. هذه أكثر حالة وقعت النبي صلى الله عليه وسلم في نزول القرآن. قال: هذه الحالة كانت شديدة على النبي صلى الله عليه وسلم، وتسمى حالة برحاء الوحي، يعني شدة الوحي. مما يدل على شدتها، قال عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: هل تحس بالوحي؟ فقال: أسمع صلاصل ثم أسكت عند ذلك، فما من مرة يوحى إلي إلا ظننت أن نفسي تفيض، وفي لفظ تقبض. يقول: ما في مرة الرسول صلى الله عليه وسلم يوحى إلي إلا أظن أن نفسي تقبض. طيب أنا أسألكم الآن: هل يمكن أن تشبه بشيء أنت ما تعرفه؟ ممكن أن أقول لك شلون؟ تقول لي مثل كذا وكذا وأنت لا تعرف ولم تجرب هذا المثل الذي تشبه فيه. ممكن ولا ممكن؟ أنت تقول إيش؟ غير ممكن. ها؟ تشبه بشيء ما تعرفه، صح؟ يعني مثلا أقول شكلك مثل، لا انطر لحظة، هدي عطنا، خذنا بلطفك يا شيخ. طيب مثل أنا أقول لك أنت تذكرني بالمشهد اللي رأيته في الصين، أو لا اللي رآه أخوي بالصين، شكلك سبحان الله نفسه اللي شافوه بالصين. تقول لي شنو هو؟ أقول لك والله ما أدري. ممكن أشبهك بشيء ما أعرفه، أقول أنت ما شاء الله تذكرني بالأكلة الفلانية اللي تطبخ بالمغرب، ما هي؟ والله ما أدري. شلون تشبهني بشيء ما تعرفه؟ ممكن ولا ممكن أنا أشبهك بشيء ما أعرفه؟ ممكن. إيه أدري، بس شلون تجاوب على السؤال؟ لا خلي أنا تجاوبني على سؤالي. ها أنا أقول لك، أنت تقول لي دكتور الله يجزاك خير، والله سماحتك تذكرني بسماحة رجل في مصر. أقول لك إيش سالفته؟ تقول لي والله ما أدري عنه، ما أعرفه. شلون تذكرني سماحتي بواحد ما تعرفه؟ طيب الآن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما من مرة يوحى إلي إلا ظننت أن نفسي تفيض. السؤال أو الإشكال: هل الرسول عليه الصلاة والسلام جرب الموت؟ هل ذاق طعم الموت حتى يشبه هذه الحالة بالموت؟ ما جرب الموت. ايش فيكم انتم؟ السؤال بديهي واضح، يعني ليش ساكتين؟ السؤال الذي بعده: كيف يشبه النبي صلى الله عليه وسلم الوحي بهذه الصورة الشديدة بالموت وهو لم يجرب الموت؟ إيه كيف عرف أن الرسول صلى الله عليه وسلم الموت فيه شدة؟ ما جربه. ترى أنا مرة والله حسيت إنه وحي تطلع، ما جربته. فيمكن نقول لك لا أنت غلطان، بالغت في المرض لأنك ما جربت الموت. لو مجربه كان قلت هذا لعب. بس هذا التشبيه يعني. أي أحسن. التشبيه يا أخواني، شوفوا البلاغة، هذا مثل هذا السؤال يخليه، هو قالها كذا، هو تشبيه بس، يعني عطانا بس عنوان، يعني أنا بكمل عليه يعني وبقول إجابتك صحيحة. التشبيه بلغة العرب ما يلزم منها المشابهة في كل الوجوه، ولو كان بشيء معين ممكن أن تشبه. فمثلا أقول لك ما شاء الله أنت كالقمر،
تقول لي يعني إيش قصدك ما عندي عقل؟ القمر ما عنده عقل. قلت لا يا أخي، أنا أقصد بجمال القمر. فجزء من أو واحد أقول له ما شاء الله أنت كالشمس، إيش قصدك يعني حر وغثاء؟ لا يا أخي قصدي بالإشراق والجمال. هذا إذا لا أنتم لا تستنكرونه أصلا بالأمثلة، صح؟ لما واحد يقول له ما شاء الله أنت كالأسد، يعني إيش؟ في إيش؟ في الشجاعة. لو واحد قال له يعني تقصد إني أنا حيوان؟ هذا يا أخي أنت كيف تفهم؟ لا، ليس المقصود أن نشبهك بالحيوانية التي في الأسد. صحيح هو حيوان ولا يعقل الأسد. عاد هذا يمكن واحد بليغ يبي يسب أحد يقول له أنت أسد، ومو قصده، لا هذا قصده صفة أخرى يعني. المهم، فهنا النبي صلى الله عليه وسلم شبه الوحي كأن نفسه تريد أن تفيض، لأن معروف أن الموت من أشد الحالات على الإنسان. ومثل ما قال الله عز وجل عن شجرة الزقوم طلعها كأنه، من رأى رؤوس الشياطين؟ لن، ما في أحد رآهم، ولا في أحد رآهم منكم تعامل مع الجنة وشيء. طيب ما في أحد، ها، لكن معروف أن الشياطين من أقبح ما يكون، ورؤوس الشياطين في صورة مستبشعة في الذهن عنها. فلما يقول الله عز وجل عن شجرة الزقوم طلعها كأنه رؤوس الشياطين، يتبادر إلى ذهنك أنها شجرة خبيثة، فهذا من لغة العرب. طيب، فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يشعر بالموت إذا أتته هذه الطريقة أو هذا النوع. ثم قال سبب هذه الشدة، يعني ماذا تكون شديدة؟ ذكروا يعني قال لانتقاله من الحالة البشرية إلى الحالة الروحانية لتناسب المقام، لتلقي الوحي من الملك. فكأن الجسم البشري ينوء بسمو الروح فيعرق ويثقل ويرهق، فاختلاف الطبيعتين البشرية والملائكية مع الاتصال بينهما ينتج عنه حال الشدة. الله أعلم. لكن المهم هذا قاله العلماء، أن تستغرق حالة الروح على البشر حتى يستطيع أن يفهم هذه الصلصلة فيثقل الجسم، والله أعلم. طيب ما الحكمة التي استنبطها العلم أن الله عز وجل يجعل نزول الوحي بهذه الشدة العظيمة على النبي صلى الله عليه وسلم حتى يظن أنه سيموت؟ يثقل جسم النبي صلى الله عليه وسلم، يعرق في اليوم الشتاء، في اليوم الشاتي البارد يعرق ويكون ثقيل لدرجة إذا كان على الناقة تبرك الناقة. شيء عظيم. ما الحكمة أن يكون هذا كله على النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال لما يترتب على المشقة من زيادة الزلفى ورفع الدرجات له صلى الله عليه وسلم. هذه حكمة استنبطها أهل العلم، والله أعلم. طيب، قال آثار ومظاهر الحالة الملائكية الخفية. قال واحد، هذه الحالة اللي تأتي مثل صلصلة الجرس لها صفات. الصفة الأولى أنها مثل في الحديث، مثل صلصلة الجرس، صوت وقوع الحديد بعضه على بعض، والصوت شديد على النبي صلى الله عليه وسلم، حتى قيل أن من الحكمة حتى يستغرق في سماع الوحي ولا يفكر بشيء آخر، يركز. طيب، أيضا من الصفة الثانية لهذه الحالة الملائكية اللي يسموها الخفية أن النبي صلى الله عليه وسلم يعرق عرقا كثيرا، حتى قالت عائشة ولقد رأيته ينزل عليه في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا، يعرق عليه الصلاة والسلام. الثاني أن جسمه صلى الله عليه وسلم يثقل، حتى زيد بن ثابت رضي الله عنه قال كنت أكتب الوحي للنبي صلى الله عليه وسلم، قال ثم سري عنه وكنت أكتب وهو يملي عليه، النبي صلى الله عليه وسلم يملي عليه، فما أفرغ حتى تكاد رجلي تنكسر من ثقل الوحي، حتى أقول لا أمشي على رجلي أبدا. فخذ النبي صلى الله عليه وسلم لما يوحى إليه تمس فخذ زيد بن ثابت، فمن ثقلها يظن زيد بن ثابت أنه خلاص فخذ راح تنكسر وما راح يقدر يمشي من شدة ثقل النبي صلى الله عليه وسلم الذي يقع عليه. أيضا تبرك الراحلة كما قلنا، قالت عائشة إن كان لا يوحى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على راحلته فتضرب بجيرانها. الجيران باطل العنق، يعني تمد عنقها من التعب لتجلس.
أيضا ماذا يحدث النبي صلى الله عليه وسلم؟ الصفة الرابعة أنه يغط كأنه نائم، يغط هكذا، أنت تستغرب ما هل هو نائم؟ ليس بنائم، لكن يوحى إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال ليست الإغفاء عن نوم حقيقي، لكن النوم يغيب معه، لأن النوم يغيب معه العقل، وهنا العقل لا يغيب، بل أكمل وأجمع ما يكون العقل لحظة نزول الوحي عليه صلى الله عليه وسلم. وجاء في الحديث أن الأنبياء تنام أعينهم ولا تنام قلوبهم. طيب، الصفة الخامسة بهذه الطريقة الملائكية الخفية أن الصحابة رضي الله عنهم ماذا يسمعون؟ الرسول صلى الله عليه وسلم يسمع صوت صلصلة الجرس، الصحابة ماذا يسمعون؟ قال يسمعون مثل دوي النحل. عن عمر رضي الله عنه في ما رواه أحمد والترمذي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نزل عليه الوحي يسمع عند وجهه دوي كدوي النحل. من منكم سمع دوي النحل؟ يرفع يده. ايش صوت دوي النحل؟ يعني مثل شبه لنا اياه، كيف يعني؟ هو يعني مثل الذبان؟ لا اقوى شوي. اقوى. انا ما سمعته تخيلت الذباب. هو صحيح اقوى، لكن كثير منكم ما عنده مناحل ولا عندكم تجار ما شاء الله، عندكم نحل؟ سامعين صوت النحل ولا لا؟ هكذا الصحابة يسمعون من النبي صلى الله عليه وسلم وجالس بينهم دوي كدوي النحل، قريب من صوت الذباب إذا كان مجتمعا، صوت هكذا يسمعون. طيب، ما الحكمة من ذلك؟ قال الله أعلم. يعني تشوف دائما الحكم هذه مستنبطة من العلماء، ما نستطيع نجزم بها، نقول الحكمة والله أعلم. قال كشف الله جل مجده لشيء من الغيب لهم وعلامة ودليل على الوحي لتثبيت قلوبهم وتطمينهم وتسكينهم على غرار بلى ولكن ليطمئن قلبي. وأيضا حتى الصحابة يعرفون أن الرسول صلى الله عليه وسلم الآن مشغول بإنزال الوحي فلا يكلمونه مثلا، هذه قد تكون من الحكم. أيضا من الصفات لهذه الحالة الملائكية الخفية إذا نزل الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان خاصة في بداية نزول الوحي يحرك شفتيه، يريد أن يحفظ ما يقوله له جبريل، كما ورد عن ابن عباس قال كان النبي في البخاري كان النبي صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة، وكان مما يحرك شفتيه. قال ابن عباس فأنا أحركهما لك كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما. وهذا من طرق التعليم والتدريس. الرسول صلى الله عليه وسلم لما أراد أن يعلم ابن عباس حرك شفتيه لابن عباس حتى يتصور كيف كان الرسول صلى الله عليه وسلم يحركها مع جبريل. فلما أتى ابن عباس يخبر طلبته حرك شفتيه كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حرك شفتيه. طيب، والناس تتأثر يعني بالحركة يعني تستوعب الكلام أكثر من الكلام فقط. فالرسول صلى الله عليه وسلم عنده طرق في التعليم، طرق في التدريس، أحيانا يلقي الكلام، أحيانا يرسم، أحيانا يسأل ثم يجيب، وله طرق يعني عليه الصلاة والسلام. هذه منها. قال فأنزل الله عز وجل لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه. فنهي النبي صلى الله عليه وسلم عن تحريك الشفتين واللسان أثناء سماع جبريل بالوحي، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يخشى أن لا يحفظ القرآن، فطمنه الله عز وجل قال إن علينا جمعه وقرآنه، سنجمعه لك في صدرك لا تقلق. طيب، ما الخصائص والسمات للحالة الملائكية الخفية هذه؟ قلنا إما يأتي جبريل بصورته الحقيقية، وإما يأتي بصورة بشرية، وإما يأتي بمثل صلصلة الجرس اللي يسموها حالة خفية. ما هي سماتها هذه الحالة الخفية؟ هذه أشهر أنواع الوحي، وهي ما يسمى بالوحي الجلي. هذا أكثر القرآن نزل، أو كل القرآن ربما، يمكن سيأتينا. طيب، أشهر أنواع الوحي. الأمر الثاني أصعب أنواع الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم. أخذنا 6 صفات كيف كانت شديدة على النبي صلى الله عليه وسلم. الثالثة، الخصيصة الثالثة، قال هو الوحي القرآني، أي أن القرآن كله نزل بهذا الوحي أو بهذه الطريقة الملائكية الخفية، ولم ينزل بنوع آخر، كما قال الله عز وجل وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. وقال الله عز وجل قل نزله روح القدس من ربك بالحق.
الخصيصة الرابعة قال الأمانة الكاملة التامة في نقل جبريل عليه السلام عن الله للنبي صلى الله عليه وسلم، فكان جبريل لا يزيد حرفا ولا ينقص حرفا، كما قال الله عز وجل عن جبريل وأمانته قال مطاع ثم أمين. وأيضا الأمانة الكاملة للنبي صلى الله عليه وسلم في نقل ما سمعه من جبريل. وقال الله عز وجل دليل على هذا وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. الدين اتباع، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يتبع ما أنزل إليه عن جبريل وجبريل عن الله سبحانه وتعالى. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي. الدين من أراد السلامة الاتباع للكتاب والسنة. وكما قال الله عز وجل ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. ليس بالأمر الهين أن يخبر عن الله عز وجل بخلاف ما أراده الله وبخلاف ما قاله الله، وهذه فيها خطورة الفتوى بغير علم. تقول هذا حلال هذا حرام، أنت كأنك تقول الله حرم كذا الله أحل كذا، هذه خطيرة، فلا بد أن يكون الإنسان علم. الخصيصة السادسة قال الحالة الملائكية الخفية خلت من الرؤية واشتملت على السماع، يعني ما فيها رؤية لجبريل، واشتملت على السماع يعني من جبريل مع الاشتراك فيه واختلاف صفته عند النبي صلى الله عليه وسلم والحاضرين بين صلصلة الجرس للنبي صلى الله عليه وسلم ودوي النحل للصحابة. وانفرد النبي صلى الله عليه وسلم بتلقي الوحي والتأثر به دون غيره من الحاضرين، وهذا بقدرة الله جل جلاله. هذا ما تيسر، وجزاكم الله خيرا، والحمد لله رب العالمين.